الدينار لقيتها وخليتها قطرت مليح. من بعدها درت معاها الخروب، وبعديها درت معاها الثوم، ودرت معاها فلفله حمراء، ودوك ندير معاها التوابل تاع السردينه. يعني ندير معاها التوابل تاع الحوت، وندير معاها قرصة تاع الماء. كي درت معاها هاد التوابل دوك نزيد معاها غرفيه تاع الزيتون ونعركها مليح. وهذا هذا كركم مغرفه تاع مغرف طوماطيس مصبره، ودوك راني نعرف فيه بحال هكا. وندير بالزيت وندير بالدية ونحطها هنايا. وهذا بيض مغرفي، وهذا دجاج المقلي، دجاج مقلي، وهذه عصير تاع البرتقال الاحمر، وهذه عصير تاع البرتقال الاخضر، وهذه غادي نعبرهم في الضوء. هذا fromage pâté، انا لفيتهم بهذوك شوية. هكا درتها بال pâté، وبعديها زدتها بالبيض، وبعديها زدتها بالسلطة تاع الخس، وزدت عليه الفرماج. هذه فرماج هكا، هذا مايونيز المسكين، وهذا هو البطبوط اللي عمرته، العجينة تاع البطبوط اللي حضرتها. انا قليته ما درتهاش في الكوشة، حميت الزيت وبعديها درك راني نحيها. ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه طاولة الإفطار. عجين هذه خبز البطوط، كلاتو سي كلاتو أكلته فيه صاي صاي صاي، وهذا وهذا هذا هذا وهذا هذه فلفله فلفله، وهذا صبيعه تاع الحوت، سمك، وصبيعه تاع الحوت، وهذا البطبوط ماشي بالكاشر pâté، وهذه حريره، هذه حريره، وهذه نانا، وهذه ماريا. هلا انتم شفتوا تاع سيرين شافي دايرة حمية. انظروا وروني انا، وروني انا. وهذه ماريا سيرين اختي. الله هذه همبرجر بطاطا، وهذه فلفله، وهذه حوت سمك. السلامة. هي طاولة، هذا السمك، وهذا البطبوط اللي حضرته، وهذه سلطة فلفله. شاربات. نقول لكم بلي هذه هي طاولة رمضان. لكم صحة فطوركم، نقول لكم السلام.